بص انا هعرض فيديو كده عن طرق طرق اضافه اللي هي ايه اضافه الكيماويات. يعني في طرق كتيره قوي، فخلينا نشوفها مع بعض. بس ايه الطرق المختلفه؟ كنا قلنا مثلا الحقن في المواسير، قلنا الفلاش ميكسنج. بس هو في طرق كتيره يعني، من ضمنها طبعا الحقن في المواسير والفلاش ميكسنج. خلينا نشوف كده الطرق اللي باين عندكم ظاهر كده. دكتور مبينة. والصوت دكتور. الصوت بتاعه ظاهر. دكتور. Liquid coagulants are stored in chemical storage tanks and fed into the flow stream by chemical feed pumps or pumps. A positive displacement pump is used for this purpose because precise metering is required when dosing water treatment chemicals. هو حتى في الصورة هنا جايب شكل التنكات دي، اسمها تنكات التحضير. لو هنشوف الصورة كده، كل التنكات دي فيها الكواجيولانت بتاعه، سواء كان شابة بقى أو أي نوع من الكواجيولانت مناسب للمية. وبيحصل فيها ميكسنج الخزانات دي، لأن الإذابة مش سهلة أبدا. أو حتى لو كانت جاية له أصلا مذابة، هو حاططها في التنكات دي مجمعها هم مواسير. الأجزاء اللي هي الجزء اللي هو فيه، ادي 1 2 3 4، حوالي 4 حواقن اهم. دول بقى اللي بيعملوا الدوز، اللي هو هنا بيقول لك ايه، الحواقن او الدوز ميتر. دول اللي بيحقنوا بالكميه اللي انت عايزها. مكنه حقن يعني. So the pumps used for dosing coagulants are often called metering pumps, and there's هو بيقول لك البامب اللي بتستخدم في الحقن اسمها ميترنج بامبس. several types that we'll look at. The chemical feed pump may be manually set or controlled automatically by SCADA. نظام الاسكادا ده زي موجود مثلا في محطة خربة السمرة، بس دي محطة معالجة صرف. نظام الاسكادا ده بيقول لك انا ممكن وانا قاعد في المكتب يعني، كل التحكم كهرباء، حتى الصمامات، الفتح والقفل بالكهرباء. فبقول لك انت بتخش على الاسكادا دي على الكمبيوتر يعني اللي قدامك في غرفة التحكم، وبس تحدد الجرعة اللي انت عايز تضيفها، وتدوس على الانتر بس. هو بيفتح الصمام اوتوماتيك، يعني بيوصل كهرباء ويقطعها اوتوماتيك. نظام الاسكادا معروف وموجود في العالم كله، بس مش في كل المحطات لانه مكلف. So here you can see that we have our concentrated chemicals stored in the chemical storage tank. And then we also have a plastic day tank, which is where the chemical is mixed with water, so it's ready to be metered in. There's طبعا هنا جايب لك صور يعني شرح كده للتنكات اللي هي اللي انت شايفها في الصورة. بيقول لك هي متوصلة ببعضها ازاي، وازاي هو بيعمل جواها ميكسنج. هو حتى بيقول لك انا بعمل ميكسنج جواها، بجهزها يعني. تنكات بلاستيك، ودي فعلا حتى التنكات بشكلها دي موجودة في المحطات نفس الشكل والهيئة يعني. a transfer pump that transfers the concentrated chemical into the day tank. هو حاطط هنا بامب اهي عشان تسحب على طول وتوصل للتانك اللي بعده اذا كان في خلط او بيكمل يعني. في كل تانك بامب. And the water supply is used to dilute that chemical to the required concentration. You also have a gauge that tells you your level, and then you have the metering pump
that meters the coagulant through the flash mixing process so that coagulation can occur just prior to the flocculation process. يعني بيقول لك طبعا انا باخد الميه دي بعد ما خففتها، وكل تانك من دول فيه ليفل وفيه بحيث تضيف ميه بتاعتك بالقدر اللي انت عايزه مع وزن الشابه او وزن الكواجولانت. تعملها سائل مركز وبعدين كده منها على الايه، على الفلاش ميكسنج زي ما هو. Now, one type of chemical feed pump is the diaphragm pump. And here you have a drive motor, you have external adjustments and gearing that are used to adjust the length of stroke. And then you have a diaphragm that varies the volume within the chamber. يعني هو بيقول لك ان ده اول نوع حاقن من الحواقن يعني، وده نوع مشهور على فكره اللي هو الايه، الديافرام بامب. في موتور، وفي هو عمال يشرح بقى الاجزاء بتاعته ازاي بيشتغل يعني، وازاي بيسحب الكميه اللي انت عايزها. هو مسميه ديافرام دايما عشان ايه، الغرفه دي، الغرفه اللي فيها اللي هو بيقول لك هي بتختلف حسب حجم الغرفه يعني، حسب الكميه اللي انت بتحقنها. And as that diaphragm moves back and forth because of this piston, let's get that piston moving. As that piston moves, it moves this diaphragm and varies the volume so that the ball check valves will open and close sequentially so that it's constantly sucking in chemical and discharging chemical with every stroke. بص حتى بتلاحظ وانت داخل واقف جنب الديافرام ده انه ده عامل زي النابض كده، يعني زي بيسحب حقنه ويضخ، بيسحب ويضخ، يسحب ويضخ. فحتى في جزء كاوتش كده هنا او بلاستيك يعني بيعتمد على الموضوع ده، هو عشان كده سماه الديافرام. So this is a positive displacement diaphragm type metering pump. بيستون اللي هنا ده البيستون. And here you can see the check valves. They're just ball checks that will open and close with each piston stroke. Is a peristaltic pump, and a peristaltic pump. في بقى اللي هي تاني نوع اللي هو الايه، البامب اللي هي البريستلستيك، اللي هو يعني اللي هو بامب الجرعات. هو بامب بس بيطلع جرعات قليله، حتى موجود في المختبرات، موجود عندنا تقريبا في الجامعه. Basically just it takes rollers and moves. بص ملاحظ البامب معتمد على ايه؟ الناس معايا سامعيني ولا مش سامعيني؟ سامعينك. طيب بص دكتور. لاحظ بص البامب معتمد على ايه؟ في جزء كده بيضغطه يزق جرعه معاه وبعدين يروح يوصلها، وبعدين يرجع ياخد جرعه تانية ويروح يوصلها. يعني بص معتمد على انه يضغط هنا على الخرطوم ده هو او البربيش ده هو، يضغط ياخد الجرعه معاه ويروح يزقها يوصلها. عشان كده هو ايه، بتاع جرعات، يعني نظام تشغيله غير اي بامب تاني. It on this plastic tubing, and you can see the blue representing the chemical that is drawn in and then forced out due to these rollers rolling بص يضغط على هنا، يلف الجرعه معاه لحد ما يوصلها الخرطوم الثاني on the plastic tubing. This is a very inexpensive type of pump that's very effective and very accurate, but the downside of a peristaltic pump is that these flexible tubes have to regularly be replaced. So there's a little. بيقول لك التيوبس دي بتبوظ بعد شويه بسبب طبعا انك عمال تضغط عليها، فالالاستيسيتي بتاعتها بعد شويه بتبوظ، لازم تغير حته البربيش الصغيره. Higher maintenance on a peristaltic pump than you have with the diaphragm pump. Well, when you add the coagulant, it's very important that it be mixed very well so that it becomes homogeneously mixed within the solution. And we call this rapid mixing or flash mixing. And it's required when the coagulants are added to the raw. هو كان بيتكلم عن الحقن، دلوقتي عايز يتكلم عن الحقن مع الميكسنج بقى، يعني انت ازاي تقلب raw water. Now, the flash mixing or the rapid mixing process takes less than 60 seconds to complete.
So some numbers you're going to want to remember بيقول لك 60 سكند زي ما احنا بنقول ايه الزمن التقليب هو 60 ثانية بس دقيقة واحدة. is coagulation takes place in 1 to 2 seconds. Rapid mixing or flash mixing happens in less than a minute, so less than 60 seconds. And there's 4 commonly used mixing mechanisms for بيقول لك في 4 ميكانيزم دلوقتي هم المشهورين للتقليب. rapid mixing. You have mechanical mixers, you have static mixers, you have pumps and conduits, and you have baffled chamber. انت شفت البافل تشامبر ده في الفيديو لما الميه قعدت تتحرك بين حواجز. بامب اند كوندويت دي اللي هي ازاي بيحقن جوه الماسوره، مش احنا قلنا الدليفر ماسوره الدخول، ماسوره الدليفر بتاعه البامب اللي هي بتسحب من النهر اصلا انا بحقن فيها، بيستخدم بامب ثانيه للحقن جواها بضغط اعلى. مش انا قلت لك هي طالعه بضغط، فانت لو حقنت بضغط اقل الميه هي اللي هتروح للكواجيلانت، لا انت محتاج بامب ضغطها اعلى من لانك عندك ماسوره مضغوطه وعايز تحقن جواها، فلازم تجيب بامب ضغطها اعلى. وفي الميكانيكال ميكسر وفي الاستاتيك ميكسر. طبعا الميكانيكال ميكسر اللي هو فلاش ميكسر، في الاستاتيك ميكسر هتشوفه دلوقتي. Well, the mechanical mixers consist of a motor-driven shaft that turns a propeller or propellers, or an impeller or even a turbine to provide mixing energy to the chemical and raw water. طبعا ده منظر الفلاش ميكسنج اللي انت عارفه اللي احنا اتكلمنا عليه، اللي هو موتور وقلاب وفي حقن اهو كيميكال تخش وتقلب مع الموتور ده خلاص تطلع على كده. هو بيعمل انلت من تحت اهو واوتلت من الجنب. ده الفلاش ميكسنج العادي اللي انت صممت له مبنى الخرسانه بتاعك. And they're placed either in a small chamber where the coagulant is added to the raw water, or they're installed directly into a pipeline, and those are called inline mixers. Now, mechanical mixers are used because they're very easy to control, and that's something you'll want to remember. Mechanical mixers, they're easy to control the mixing energy, and that's why they're commonly used. Well, here we have a single blade mechanical mixer, and as we feed coagulant in. وبيقول لك كمان مش لازم يكون في مبنى، ممكن يكون انلاين، يعني انت عملت له مبنى في التصميم اللي احنا صممناه، وبقول لك ممكن انلاين كده اعمل بس توسيع في الماسوره اللي داخله او في الحوض اللي داخل واعمل تقليب بنفس الفكره بس. We'll get the coagulant going. It basically feeds right into this propeller and gets mixed with the water. So we can see that the coagulant gets fed right at the point of mixing so that it becomes homogeneously mixed, and then the coagulation can take place. Another type. طبعا قلنا عمليه التقليب دي اسمها الكواجوليشن، اما الحوض اللي بعده اللي هو بيكون الفلوكس اسمه فلوكيوليشن، يبقى اللي بنشرحه دلوقتي ده هو عمليه الايه كواجوليشن. Is the multi-blade mechanical mixer, which is the same principle as the single blade. It's just there's multiple blades. الفرق في حكايه المالتي بليد دي اللي احنا شفناه كان سنجل بليد، المالتي بليد بس هو فيه كذا اكتر من دراع، يعني نفس الشافت اهو ولكن عليه دراعات تقليب كتير. So as we add the coagulant, you have perhaps more violent mixing. And again, thorough mixing is very important to the coagulation and flocculation process. If you have inadequate flash mixing, you're going to have poor coagulation and flocculation. Next type we'll look at is the mechanical inline mixer. Has the same components, except this is directly in the pipeline. So the coagulant gets added. يعني هو بيستخدم هنا حته الانلاين شبه اللي فاتت كده، بس دي في الماسوره نفسها على طول، ما فيش حجره توسيع ولا حاجه، عادي نفس الماسوره بيركب عليها جزء اهو، يعني هو قطع الماسوره العاديه مركب جزء حديد اهو، جزء الحديد ده فيه ميكسر، خلاص الميه بتخش مع في اتجاه الماسوره عادي وتقليب، بس قصدي مش محتاج حجره فدي الموضوع. Right at the point of mixing, and it mixes the coagulant with the raw water. طبعا واضح ان هنا المحطه صغيره، مش المحطات الكبيره لازم اعمل لها الغرف الكبيره، دي محطه صغيره واللي داخل حاجه بسيطه. Rapid mix facility is the static
mixer. اهو ده بقى الستاتيك ميكسر اللي انا بقول لك هتشوفه. And here, the static mixer creates turbulence by its design. And you can see by the picture here that it creates turbulence by this element that's placed in the pipeline. The coagulants mix due to this turbulence. And it's very inexpensive and simple to install because there's no moving parts. The downside is it creates high head loss. And another negative to static mixers is that the mixing energy depends on plant flow. So as flow increases, the mixing energy increases. So mixing is better. When plant flow is low, you don't get very much mixing energy. Therefore, the coagulation and flocculation process can suffer. So حد فاهم فكرته ده؟ ايه فكرته ده؟ حد فاهم؟ صراحة لا دكتور. طب تيجي نشغله تاني وحاول تفهم كده ايه فكرته. ليه سموه ستاتيك وايه حكايته دي؟ عيد دكتور عيد. And here, the static mixer creates turbulence by its design. And you can see by the picture here that it creates turbulence by this element that's placed in the pipeline. The coagulants mix due to this turbulence. And it's very inexpensive and simple to install because there's no moving parts. The downside is it creates high head loss. And another negative to static mixers is that the mixing energy depends on plant flow. So as flow increases, the mixing energy increases. So mixing is better. When plant flow is low, you don't get very much mixing energy. Therefore, the coagulation and flocculation process can suffer. So although they're very simple to install and very inexpensive to install, they have these negatives of creating high head loss, and the mixing energy is dependent upon plant. So here you can see the chemical just gets added just before this element, and it causes the turbulence, which causes the coagulant to mix with the raw water. And it does create head loss issues. Mixer is the diffuser type mixer. And basically that's just where the coagulant is diffused through holes in pipes. اللي فات ده اخباره ايه؟ قبل ما نروح الديفيوزر. دكتور هو بيعتمد على اضطراب الفلو قطعة تعمل ايوه بس ايه اضطراب مشان فكرته؟ يعمل ميكسينج. ايه هي فكرته؟ اشتغل ازاي ده؟ حد عنده فكرة؟ بدون قلابات. يعني ما بيقلبش اصلا؟ لا. طيب هو فعلا الجهاز بيعتمد على انك ايه، هو حاطط حواجز بس عبارة شبه المراوح كده، بحيث لما تيجي تخش تعمل هي يعني ايه، بتعمل تيربولنت في الميه، كانك حاطط حواجز بس مقننه، يعني ايه، ليها اماكن دخول وخروج، في الاخر بتعمل لك حركه دوامه في الميه. فهو بيعمل دوامه صناعيه، وبيقول لك هي مش مكلفه، بس عيبها انها تعمل طبعا ايه، هيد لوس، يعني انت ميه تحت ضغط وانت حاطط لها حواجز في طريقها، مش بتساعدها حتى على الحركه، بالعكس انت بتحجزها في الاخر. هي بتقلب صحيح بس انت بتحجزها، عشان كده هو اسمه ستاتيك، ما بيعملش حاجه ولا بيلف ولا بيعمل اي حاجه، مجرد حواجز وخلاص. كده تمام. هو بيقول برضو من ضمن الاستاتيك لسه في الطريقه اللي بعدها It causes the turbulence which causes head loss issues. Mixer is the diffuser type mixer, and basically that's just where the coagulant is diffused through holes in pipes through the flow channel. So it just diffuses the coagulant throughout the flow channel. Next are pumps and طيب برضو الديفيوزر ده طريقه تانية من طرق الاستاتيك، هو بس بيدخل الماسوره دي في هنا ديفيوزر، يعني هو بدل ما يضخها مثلا فلو على بعضه، لا مقطع الفلو على كام بوينت هنا، يعني 16 بوينت اهي، فلما يعمل فلو صغير كده موزع في الميه، فقوم الخليط بتاعه يبقى اسهل. ولكن طبعا واضح ان حاجات الاستاتيك كفاءتها مش عاليه، بس رخيصه مش مكلفه.
So it just diffuses the coagulant throughout the flow channel. Next are our pumps and conduits. If the coagulant is added to the suction of a pump, the pump turbulence will cause it to be rapidly mixed into the solution, and the pump speed determines the mixing energy. Now, the downside of this type of system is that the coagulants may corrode the pump internals, which would cause premature failure. And the way this works basically is a coagulant is just added just prior to a low lift pump, and the turbulence through that pump causes it to mix. اللي هو بيقول لك الحقنا بقى في البامب نفسها اللي تدخلها سواء في خط السكشن او الدليفر. هو هنا مشاور على السكشن. فاكر الانتيك اللي انت خدته في بامب اهي بتسحب وبتضخ. احنا كنا بنقول الحقنا في خط الضغط. هو بيقول لك ممكن حتى تحطه في السكشن مش هتفرق. بس هو ميزه انك تحطه في الضخ انك بعدت عن البامب ما يحصلش فيها ترسبات وكده. فاحنا بنفضل بدل ما نحقن في السكشن نحقن في الدليفر. And then it goes into the flocculation basin. Well, a variation of this pump and conduit type, you have a pump that takes a suction off of the raw water supply. بص خدت بالك هنا ادي خطه مضغوطه اهو. انت بتسحب من هنا ببامب ضغطها اعلى من ضغط الخط. عشان كده هو كان بيقول لك انا عايز اسحب في السكشن عشان ضغطه يبقى ضعيف يعني. لكن انت ممكن تعمل في الدليفر عادي بس تجيب بامب صغيره ضغطها عالي هيبقى مكلف شويه. تسحب من الماسوره نفسها وعلى بامب ضغطها اعلى وتيجي ضغط ايه الكواجولانت مع هو داخل وتعمل له توزيع كذا فتحه. Supply line, and the coagulant gets added to the discharge of that pump, and then it gets sent back through a diffuser into the raw water channel line, and there's turbulence created there at the discharge that causes the mixing to happen. This is called a pumped blender. So this is just a different style of pump and conduit rapid mix facility, and it's called the pumped blender. A simple design are baffled chambers. Baffled chambers create turbulence by redirecting the flow stream over and under a series of baffles. The negative to this type of system is that the mixing energy is determined by plant flow rate and can't be adjusted. And here's how it works. Water comes in, the chemical feed goes in, and it just goes through a series of baffles where it's redirected, and that causes the turbulence so that it's mixed. دي طبعا اللي احنا شفناها في الفيديو بتاع كانت حواجز خشبيه عشان هو ليه جايب حواجز خشبيه صحيح؟ حد يقول لي يفكر معايا كده. ليه مش جايبها معادن؟ عشان ما بتصدي. عشان ما بتصديش وعشان بتتفاعلش. لا ليس هذا هو السبب. حد عنده فكرة؟ طيب هي حاجة معروفة ولازم تبقى عارفها على فكرة. الدراعات بتاعة التقليب وده هنشوفه حتى احنا خدنا الفلوكيليشن فده المفروض الفلوكيليشن كنا عرفناه كمان. الدراعات بتاع التقليب اللي هي اللي احنا شفناها حتى في الفلوكيليشن تانك. قصة فاكر لما كنت قلت لك على الكواجيليشن الاكشن بتاعه مش هو اكشن كهربي نيجاتيف وبوزيتيف. مش احنا قلنا الجزيء الشابة ممكن يبقى بوزيتيف والملوثات نيجاتيف او العكس يعني. يعني الفعل كهربي مش كده؟ حد فاكر الكلام؟ دكتور يعني بدنا اشي متعادل عشان ما يأثر على الكواجل. لا هي الفكرة بقى ان هو لان في موجب وسالب خشب ما بنشحن. لا مش كده. الجزيء ده هو بيلزق. يعني انت لو جبت حاجة مشحونة او حاجة بتاخد شحنات فالجزيء الشابة ده هو ستيكي يعني المفروض انه بيلزق فيقوم يلزق في الحواجز دي. برضو في الفلوكيوليشن نفس القصة. فاحنا بنجيب حاجة ما تبقاش مشحونة عشان ما يلزقش عليها الجزيئات دي. يعني الناس اللي بتستخدم جزيئات معدنية بعد شوية هتنسد الحواجز دي. شفت الحواجز المسافات بينها ضيقة تنسد بعد شوية بسبب
الجزيئات اللي فيها شحنات بتلزق عليها معادن. فعشان كده بيجيب لك حاجه، اما يجيب لك بلاستيك او خشب. هو بيشوف حاجه يعني ايه ما تتشحنش. ماشي الحال. مش عارف هو ما قالش هنا الكلام ده. And those are the different rapid mix or flash mix facilities that are used in water treatment. طيب حد يقدر يلخص لنا احنا خدنا كام نوع هنا؟ كام نوع خدناه؟ 4 دكتور. وبس في انواع جواها انواع تانية. يعني هو الرئيسية. هنا بص، هنا اتكلم على الحواقن اصلا، اتكلم على الديافرام اللي هو الجهاز ده، وده مشهور قوي، الجهاز ده مشهور قوي الحاقن ده، بس هو بيعطل كتير. واتكلم كمان على فكرة، شايف البليد دي، هي دي الموضوع. انا عايز اقرب لك فكرة البليد دي، بس مش عارف انت شفتها قبل كده ولا ايه. هي دي الديافرام، فكرة البليد دي مش عارف، صعب تكون شفتها. هي عبارة عن حتة كاوتش كده بسيطة خالص، حتى هي دي اللي بتبوظ وبترجع تغيرها. الكاوتش بتاع الديافرام ده في أجهزة كتير معتمدة عليه. يعني عارف عداد المية اللي في البيت ده معتمد على الديافرام. الوتر ميتر اللي هي الساعة. في سخانات، في عارف في سخانات غاز بتشتغل بضغط المية، برضو معتمدة على الديافرام ده. ادي اول نوع في الحقن. تاني نوع كان ايه؟ تاني نوع في الحقن كان ايه؟ ها، البامب دي، مش كده؟ اللي هي البريستليستيك بامب. دول كده نوعين الحاقن. طيب هنتكلم بقى على الميكسنج. ده انا كام نوع؟ ادانا 4 انواع، بس كان في 4 دكتور. تحتهم بس كان في تحتهم حاجات متشعبة منهم. يعني ادانا الميكانيكال ميكسر، ادانا منها كذا نوع، وادانا ستاتيك ميكسر ادانا منها نوعين، والبامب اند كوندويت ادانا نوع واحد، والبافل نوع واحد. الميكانيكال ميكسر ادانا كام نوع فيها؟ الشيمبر ده اهو، اللي هو قال لك تربن او امبيلر، اللي هو اللي بيقلب ده الشيمبر ده. وادانا في نوع تاني قريب منه اللي هو ايه ده، اعتبره هو ميكانيكال ميكسر سنجل بليد، برضو نفس الفكره بتاعت التاني، مش مشكله، مش هيفرق هو بس. وادانا ايه مالتي بليد، يعني سنجل بليد مالتي بليد، ده اللي اداهولنا. وكان في كمان ايه في النوع الميكسر ده كمان الانلاين، سنجل بليد مالتي بليد وانلاين. انلاين اهو ده ميكانيكال ميكسر انلاين. يبقى احنا عندنا 3 حاجات اداها لنا في الايه في الميكانيكال ميكسر. وبعدين بعد كده الاستاتيك اهو، ادانا النوع ده. السبول ده الجسم، وده الفلو، وده الريموفابل اليمنت اسمبلي. السمبلي دي يعني تجميعه كده، تتشال وتتحط، تحط محابس قبلها، يفك ويشيلها ويرجع يحطها تاني قبلها وبعدها. ادانا مع ده كمان ايه اللي هو الاستاتيك ميكسر ده، ادانا معاه كمان ايه، وقال طبعا المميزات والعيوب. ادانا معاه كمان الايه اللي هو التوزيع، اللي هو ده ديفيوزر، ستاتيك ميكسر ديفيوزر. يبقى في اللي هو الانلاين اسمبلي ده، رابد بريكي او ايه، ده الانلاين اسمبلي. التاني ايه ده الديفيوزر. في بعد كده طبعا ادانا نوع واحد للبامب اند كوندويت، اللي هو ايه المنظر ده. ادانا نوع كمان اللي هو البافل بليد، اللي هو ماشي كده. ده ملخص اللي احنا شفناه. انا طبعا احنا ما خدناش الكلام ده كده فور فان، يعني لا، لازم تعرفه بقى خلاص. لازم تعرف الاجزاء دي خلاص، يعني احنا يعتبر زودنا الانواع اللي احنا خدناها شويه بالفيديو ده. تعرف الانواع دي وتحاول ايه تكتبها، تلخصها كده، حتى لو ايه لو تجيبها لنا حد يلخصها كده ويجيبها لنا المره الجايه ولا حاجه في فايل PDF
ضيفوا على ال على الفايلز. ماشي الحال؟ مين اللي هيلخصهم، سام ولا مين؟ أنا دكتور بلخص. خلاص مش عايزين تفاصيل يعني، عايزين بس ذكر الانواع وخلاص. ممكن يعني تبقى تحفظ الرسومات دي، تبقى احفظها. ما اعرفش لما امتحنا اونلاين طبعا مش صعب نجيب رسومات. طيب هعمل انشير بس للجزء. الحاجات اللي احنا شفناها دي هي تقريبا كل اللي موجود في السوق يعني. يعني ايه هو، انا مش عارف نخش في موضوع جديد ولا ايه الوضع. هو في موضوع بقى يعني في موضوع السيديمنتيشن. ولا نشوف فيديو كمان للحاجة للكيميكالز دي برضو قبل ما نسيبها؟ ايه رأيكم؟ طب انا نشوف جزء من فيديو كده برضو للكواجيوليشن ده. انا زي ما بقول لكم كده، انتوا عرفتوا كل الانواع اللي موجوده في السوق. يعني الحاجات اللي عرضها دي هي الكومون اللي هتخش اي مكان هتلاقيها، مش هتلاقي غيرها. وفي الفيديو على فكره، فاكرين المره اللي فاتت لما عرضنا كان بيحقن في الفينشوري؟ حد فاكر الفيديو ده؟ دكتور. اه الحقن اللي كان موجود كان من انهي نوع؟ كان في اتنين حقنين كده لونهم اورنج موجودين بيحقنوا في الفينشوري، كانوا من انهي نوع؟ دكتور، أول نوع اللي حكيت عنه إنه سيء، أكثر لا، شيوعا هو مش سيء ولا حاجه. هو اسمه الديافرام. هو مش سيء بس بيبوظ بسرعه، لان الكاوتش بتاعه لازم يتغير. هي الديافرام، الكاوتش هي الديافرام دي عباره عن، انا عايز اوصفها لك بس، هي قرص كده كاوتش. بيروح ويجي مع ضغط الميه، بيفتح ويقفل مع ضغط الميه. هو معتمد على ضغط الميه، في ضغط بيفتح مفيش ضغط بيقفل. ادي الموضوع كله. فالكاوتشه دي زي ما بقول لك موجوده في حياتنا كتير. ده هي حاجه ميكانيكيه يعني بتتغير بس. لا هو مش سيء ولا حاجه، بالعكس هو منتشر جامد قوي. فهو النوع فعلا الموجود هو الايه، الديافرام. تعالوا ما نشوف كده حاجه برضه. عايز يعمل شير. تقيل قوي. رافض يعمل شير. شايف شايف شايف
Now we're going to look at some operational controls and things that you في صوت؟ دكتور واضح. تعالوا ما نشوفه كده في الأول. Now we're going to look at some operational controls and things that you can do to operate the coagulation and flocculation system. And the first piece of equipment we'll look at is the streaming current meter. The streaming current meter measures the electrical charge of the water. This is that zeta potential that we were talking about. And as we said before, most particles in water are anionic, which means they carry a negative charge, and that's the zeta potential. The zeta potential is the difference between a particle's charge and the water surrounding it, and the units for zeta potential are millivolts. As zeta potential approaches zero, the particles will stop repelling one another and begin to clump together. And we've already illustrated this earlier in this lesson. So we want the zeta potential to approach zero, or the magnitude of the negative charge to get smaller and smaller. بص ده بيقيس الشحنات بتاعة المية وبيقول لك ان هي لو كانت الشحنات صفر يعني ايه هم يعني الاول هم بيتنافروا وبعد كده بيبدأوا يتجاذبوا. هو بيقيس الشحنات اللي في المية دي الشحنات بتاعة الكواجولانت so that we can have this flocculation occur. Most plants run slightly negative, and that's because you don't want to overdose your coagulant, because that can cause water quality issues in the distribution system. Another way to operate the coagulation process is what's called enhanced coagulation, and that's designed to maximize organic matter removal and to reduce disinfection byproduct precursors, specifically trihalomethanes, because trihalomethanes form when chlorine reacts with the organic matter that's in the water. Well, how do we accomplish this enhanced coagulation? Well, we do that primarily by reducing the pH to an optimum pH range. And for aluminum sulfate, that optimum or enhanced pH range is 5.5 to 7.0. Now, aluminum sulfate can be used over a wide range, up to 8.5 pH. However, if we want to enhance the coagulation and get better organic material removal, we'll operate somewhere below 7 pH units. For ferric sulfate, that range is even lower. It's 4.0 to 6. هو هنا بيقول لك ان البي اتش بتاعت الميه بتاثر في موضوع الكواجيليشن وخليك تحت السبعه. طبعا كده حمضي ان انت ايه يعني بيقول لك الالومنيوم سلفيت اللي هي القلم اللي هي الشابه بتخلي البي اتش من 5.5 ل 7. في طبعا نوع تاني من الكواجولانت زي ما احنا شفنا اللي هو الفيريك سلفيت ده بيخليه من 4 لحد 6 و2. 6.2. Well, if you understand corrosion chemistry, if you discharge water to the distribution system that has a low pH, that water is going to be very corrosive. So you can see here why aluminum sulfate is a more popular or more commonly used coagulant. خدت بالك من الحته دي؟ بيقول لك ان انت عيب الفيريك سلفيت ان هو بيخفض البي اتش قوي بيخليها حامضيه، وانت لما تيجي ترمي على الديستريبيوشن سيستم لو حامضيه هتخلي السيستم ايه يصدي صدى. فبيقول لك لما احنا الالومنيوم سلفيت بقى بيفضل لانه البي اتش بتاعته عاليه شويه، يعني عند قرب السبعه اهي، يعني شغال كويس والبي اتش بتاعته تعتبر عاليه شويه عشان ما يخليش السيستم يصدي اللي هو المواسير يعني. Because its effective range is not as low in the pH range as ferric sulfate. Well, why does this work? Well, humic and fulvic molecules stay together at a lower pH. Now, these humic and fulvic molecules, those are the natural organic or decaying organic material that's in surface water supplies. So at a lower pH, they tend to stay together. So that helps. يعني بيقول لك ايه فايده ان احنا بنخفض البي اتش دي؟ خفض البي اتش ده بيخلي الملوثات والشابه يلزقوا في بعض. لو البي اتش ارتفع بيسيبوا بعض. يعني موضوع كهربي كيميائي. With the flocculation.
The coagulant demand goes down as these compounds stay together, and flocculation is improved as molecules stay together. And the acid addition, because that's how we lower the pH, we'll add typically sulfuric acid to lower the pH. Well, that acid addition preconditions the organic compounds and helps the flocculation process. يعني بيقول لك كمان ان انا ممكن اضيف اسيد عشان اخفض البي اتش دي لو هو مش راضي يخفض، يعني مش راضي يحصل كواجوليشن بشكل كويس مع الشابه، ممكن يضطر يضيف حمض عشان ايه يعني ينزل البي اتش شويه فيحصل ستيكي. يبقى كده برضو حاجه ضفناها جديده، ان الموضوع مش فعل كهربي بس، لا ده في فعل كيميائي كمان، خفض البي اتش. Well, there's several reasons. One is to optimize the coagulant dose. And this is done for the purpose of treating water at the lowest possible cost, but also for the best coagulation and flocculation for maximum material removal. على فكرة انت قبل بس ما انا عندي الحتة دي، شفت من شوية وهو بيتكلم قال على التراي هالوميثان، كان بيتكلم على الكلور. شفت الحتة اللي هي اتكلم فيها على الكلور قبل دي؟ بيقول لك ان اضافة الكلور في الاول خلي بالك بتسبب تراي هالوميثان. تراي هالوميثان الحاجات اللي هي الايه كارسينوجين ولا بتسرطنها. بيقول لك جرعة الكلور دي مهمة، بس ايه ما تزودهاش قوي، تبقى يا دوبك عشان ايه المفروض ما تضافش على مية ملوثة، مية نظيفة اصلا، ولكن احنا مضطرين نستخدمها عشان دي اكتيفيشن للطحالب. فبس خلي بالك بتسبب تراي هالوميثان اللي هو الايه اللي بتسبب كانسر. Jar testing can also be used to determine the optimum pH. هنا طبعا بيتكلم على الجار تيست اللي احنا اتكلمنا عنه، ويقول لك ان هو بيعمل اوبتمايز للكواجولانت دوز. مش احنا قلنا الدوز بتاعت الكواجولانت، قلنا سرعه التقليب وقلنا زمن التقليب، مش احنا قلنا الحاجات دي كلها. هو بيقول لك كمان determine optimum pH، يعني انت كمان بعد ما تقلب وتعمل الكلام ده تقيس البي اتش. البي اتش بقى اصبحت حاجه مهمه for the coagulation process, and it'll help us determine how much acid we need to add. يعني هو كمان بيستخدمها، عايز يظبط البي اتش، فبيقول لك انا هحتاج اضيف اسيد قد ايه لو هيضيف اسيد يعني. بس دايما الاضافات دي بتساعد وكل حاجه بس مكلفه. During the enhanced coagulation process. Jar testing will also show us if we need to add alkalinity. And as I said before, aluminum sulfate and ferrous sulfate, or excuse me, ferric sulfate, require alkalinity in the source water in order for it to effectively coagulate and flocculate. So the jar test can show us what adding alkalinity in will do to flock formation and settleability and filterability of that flock. يعني هو هنا بيقول لك ان انا عايز اظبط البي اتش، فممكن اضطر اضيف حمض عشان انزل البي اتش، او لو كان هو نازل مثلا هضطر ارفعه بالالكالينيتي، بس هو ده بعيد شويه. يعني الاقرب انه حكايه اضافه ينزل البي اتش. When doing a jar test, say we want to determine our alum dose. Well, what we would do is we would select different doses for each of these jars. For example, we might have our first jar at 14 milligrams per liter of alum. The next one might be 18 milligrams per liter, then 22 milligrams per liter, and 26 milligrams per liter. What we'll do is we'll add our different coagulant doses and then let this jar test machine put different mixing energies at different time intervals on the jars to simulate the flash mix and the 3 stages of flocculation. And then the mixers will stop and you'll allow the flock to settle. And شفت بيقول لك السيميوليشن، يعني الجهاز ده بيعمل ايه؟ السيميوليشن الاول للفلاش ميكس بيقلب بسرعه، وبعدين سيميوليشن للإنوكيوليشن يقلب بطيء، وبعدين لما تبطله يعمل سيميوليشن للسيتلينج. يبقى الجهاز ده مهم جدا، يعمل سيميوليشن ل3 احواض. Then you'll pull water off and run a turbidity and see which dose actually gave you the best coagulation, flocculation, and settling to produce the low. يبقى انت هتحدد احسن دوز ازاي، اللي هي تديني ال3 نتائج دول كويسين.
احسن كواجوليشن، احسن خلط، احسن فلوكيوليشن، احسن سيديمنتيشن. Turbidity. And that's one way that a jar test can be used to help determine your alum dose. It can also be used to help determine your polymer dose. So say we determined that we had an alum dose of 22 milligrams per liter. That's ideal. Well, we'll take some raw water, put it in each of these jars. We'll dose each of these jars to 22 milligrams per liter with alum, and then we'll add 1 milligram per liter of polymer to the first jar, 1.2 milligrams per liter to the next, 1.4 milligrams to the next, and 1.6 milligrams per liter. بص بيقول لك ايه بوليمر دوز بقى، هو مش عايز يضيف قلم بس. في ناس كتير بتلاقي القلم مش يعني لوحده مش شغال كويس، فبيضيف البوليمر. البوليمر ده كان عندي منه عينات في الجامعه يعني. حاجه برضو بيضه كده بس تاثيرها قوي شويه، فكتير قوي بنعمل خلط، مش بنشغل بوليمر لوحده او قلم لوحده. لكن في المحطات كتير عشان التكلفه احنا بنشغل قلم بس. للاسف الوقت خلص يا جماعه، هحاول بقى اوقف كده